أنت متزوج؟ لا. والصورة؟ هي رهف. هي صديقتك؟ لا حبيبتي. ليش ضحكتي؟ لما سألتك أنا قلت لك هي صديقتك وأنت جاوبتني إنه حبيبتك. ما مبين عليك بتحكي هالحكي كثير. يمكن ما كان فيني أحكي هالحكي وهي عايشة. أنا بعتذر، ما كنت بعرف هالشي. كيف ضيعتها؟ ما ضيعتها. خبيتها بمكان ما في حدا بيوصل ولا حدا.